عمرك سألت نفسك ليه الحنة لونها أحمر؟ وليه من آلاف السنين لحد دلوقتي لسه موجودة؟ هل هي بس زينة ولا سحر قديم متوارث؟ النهاردة هحكي لكم حكاية الحنة، السحر الأحمر اللي الكل بيحاول يعرف سره. بس قبل ما نبدأ الحكاية ما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام، وما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب. ويلا بينا نبدأ الحكاية. الحنة مش موضة جديدة، دي عادة قديمة قوي عرفها المصري القديم، وكانوا بيستخدموها مش بس للتجميل لكن للحماية من الحسد وللشفاء. وأول استخدام للحنة كان في مصر القديمة من حوالي 4000 سنة قبل الميلاد، والمصريين القدماء كانوا بيحبوا الزينة وبيهتموا بمظهرهم، وكانت جزء من الطقوس الدينية والجمالية خصوصاً عند الملكات والكاهنات. وكان لونها الأحمر ده رمز للحياة والقوة والتجدد. في النقوش القديمة بنشوف ستات محنية إيديهم ورجليهم كأنها طقوس مقدسة مش مجرد زينة. اللون الأحمر عند المصريين زمان كان لون الدم ولون الروح ولون الطاقة، علشان كده الحنة ارتبطت بالأفراح وبالولادة وببداية حياة جديدة، وكانوا مؤمنين إن الحنة بتطرد الشر وبتربط الفرح بالبركة. ليلة الحنة مش بس ليلة هزار، دي كانت ليلة حماية. العروسة بتتحنى علشان ما تتحسدش وما يصيبهاش شر، وتدخل حياتها الجديدة بطاقة حلوة. وحتى الأطفال كانوا بيحطوا لهم حنة خفيفة علشان العين ما تجيش جنبهم. الحنة كانت دواء للجروح وتبريد للحر وعلاج للشعر وتقوية الضوافر، يعني جمال وصحة في نفس الوقت، وده سر بقائها لحد النهاردة. والحنة كانت بتتعمل من أوراق الحنة، بيجففوها ويطحنوها لحد ما تبقى بودرة، والستات كان لهم أسرار خاصة في طريقة تحضير الحنة. سر الحنة الحقيقي مش في لونها ولا في شكلها، لكن في الإيمان اللي الناس كانت بتحطه فيها. الحنة كانت حكاية، والحكاية لما تتوارث بتفضل عايشة مهما الزمن اتغير. الحنة مش بس لون ولا مجرد زينة، دي تاريخ وحضارة، كل رسمة فيها حكاية وكل لون فيها له معنى. من أيام الفراعنة لحد النهاردة الحنة فضلت جزء من روح وجمال الست المصرية. النهاردة بنستخدم الحنة بس يمكن نسينا سرها الحقيقي، إنها مش بس سحر أحمر، دي ذاكرة شعب وحكاية جمال عاشت آلاف السنين ومستنية اللي يسمعها. لو عجبتكم الحكاية ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب، علشان عندنا حكايات كتير من ورا المشربية، وهنا كل حكاية ليها أصل وليها روح. وهستناكم تقولولي تحبوا الحكاية الجاية تكون عن إيه.